السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد لي صباحكم مساكم بالخير. رجعت لكم اليوم بحلقة وفيديو جديد على أكلة كتير مشهورة وشامية وطيبة، هي فتة مقادم. هي يعني مشهورة عنا بالشام، بنساويها بالأعياد وتكون في مناسبات عندكم ضيوف وأصدقاء ومحبين، بتساووها طوصاية. هي كتير طيبة جدا، بدها تعجبكم تدعونا عليها. شلون هي بقى؟ فأنا رحت عند اللحام، عملت بوشي هالمقادم هدول ظراف نضاف عبيلمع ولا احلى منهم، فما قدرت الا انه اشتريهم. فقلت لحالي لاطبخ لكم اياهم ونرجيكم شلون بتساووهم. كثير سهله، ما بدها شيء. فبدكم المقادم هدول منظفين تماما، يعني كثير عبيلمع ولمع. فاذا انتم على حسب اللحام اللي عندكم وشفتوهم شو هن، بقول لكم شلون طريقه التحضير هون. بعدين نسلقهم مثل اللحمه، بنشيل زفرتها، بعدين نحطها بطنجره بخار مع مرقتها وبهاراتها مثل ما بتعرفوا، ملح وفلفل وجوز الطيب وقرفه ورنفل وهيل وهالشغلات هي حتى تاخذ الطعمه. بعدين بنسوي الفته. الفته مثل ما بتعرفوا بدكم الخبزات مقسومين شقف صغيره، بدكم اللبن نخلطه مع شويه طحينه، ملح وشويه ثوم، وبعدين على الوش بنزينها بصنوبر مثلا مقلي، وكمان بقدونس مفروم. شايفين شلون؟ هاي الطحينه هي انا ساويتها بالبيت. شايفين شلون كاتب اسمها هون؟ عباره عن سمسم. شايفين شلون بتحضنوه بالمولينكس، شي كاسه كاستين. بعدين بتحطوا له معلقه او معلقتين زيت ما له طعمه، يعني مثلا زيت عنب، مثلا بذر العنب ما له طعمه، حتى يصير بهالكثافه هي. شايفين؟ والاطيب منه كثير حبوه الاولاد هون، حطيناه اكلناه مع الدبس ولا احلى منه. هلا حنبس الكفوف مثل ما شايفين. المقادم هدول انا ساويت معظمهم ما عدا ثلاثه تركت لكم اياهم. فهدول منظفين. شايفين شلون؟ بيكون احيانا اذا مو منظفين منيح بيكون في مثلا وبر، بيكون في مثلا صوف. هو اللحام لازم ينظفهم منيح، فهدول منظفين منيح، انا غسلتهم. هلا شو بتساووا؟ بتلاقوا هن بدكم تساووا التحضير هون، بدكم تقسموهم هون بالسكينه، وفي كيسه او غده هون بدكم تقيموها قبل ما تساووها. عرفت شلون؟ في غده هون. شايفين شو هي امتى من هون؟ رح ارجيكم شلون. فهلا هي تيجي بالسكينه تقسموا بالنص هون بين سفل الاجر، تقول بسم الله طبعا، صلوا على النبي. شايفين شلون؟ فهون هون اذا ما بعرف مبين معكم في غده. هي غده، هي حطوا ايدكم او السكينه حتى تنظفوها. هلا هاي انا هون وحده تركت لكم اياها ليك. هي هون شايفينها، هي الغده هي ليك. هي بتقيموها او الكيسه بنقيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. ليك انقامت. شايفين شلون؟ بنقيمها هي بنكبها. وحده ثانيه كمان انا تركت لكم اياها هون حتى ارجيكم اياها. ليك هي وحده هون، هي وحده ليك طلعت تمام. بتقيموها. شايفين شلون؟ ليكون هي غدد، وميك شور ما في شيء ثاني بقيان هون، كله بده يتنظف. هلا بعد ما نساويها هي هيك وننظفهم كلهم مثل ما قلت لكم، انا نظفتهم كلهم. هي ليك هي طالعتها من الثنتين، وهي الثالثه لون طالعه ليك. ليك عم تطلع. شايفينها؟ ليك هي ننظفها بنقيمها. هي قمناها خلصوا. هلا شو بنساوي؟ هلا بنلوحهم على غاز. ليش؟ مشان اذا بقيان وبر، زغبره، صوف، كذا، اذا هيك على حسب اللحام اللي عندكم اياه. انا اللحام تبعي نظفت لي ممتازه. عرفت شلون؟ فيعني هلا مثل ما شايفين نظفتهم من جوا. فعلى النار بنلوحهم شويه مشان اذا في زغبره مثل ما قلت لكم او بيان شيء من الصوف او شيء، هو هي منظفين مناح مضبوطين تماما هدول عالميين. فبتعملوا هيك طول ما داير شوي لحتى اذا في شيء بقيان اكتبوا على ايديكم. بدكم ملقط، عندكم ملقط تساوي ملقط. هلا بنساوي البقيانين. هلا طنجرة البخار نغليها المي، بنشيل الزفرة، بعدين نحط البهارات. هلا هون نساوي خلطة اللبن. فمثل ما هي تلكن هي كاستين ل3 كاسات لبن على حسب انتم المقدار الفتة اللي بدكم تسووها. هي سنين صغار ثوم مهروسين. هلا بنحط شوية ملح، يعني معلقة صغيرة لمعلقة ونص صغار. بعدين معلقتين كبار طحينة. شايفين شلون؟ والطحينة خلطوها قبل ما ايش؟ قبل ما تحطوها. هي معلقة وهي تنتين. بعدين اذا لقيتوا خلطة اللبن سميكة بتحطوا لها مرقة المقادير، بس يعني انه تكون مو جامدة. ايه هلا الطبخة خلصت، اخذت معي طنجرة البخار ساعة ونص. شايفين شلون؟ فانتوا اذا بدكم طنجرة عادية بدها شي حوالي 3 ساعات. بعدين هلا بنسقي هي الخبزات، قسمناهم شقف صغيرة. هلا بنتشتش الخبزات بمية المقادم
وبعدين بنحط عليها اللبن اللي خلطناه وحطيت له شوي من ميه المقادم. هون حطيت له مشان يمرق شوي. شايفين شلون طلع صار. بعدين بنحط عليها اللبن وبناخذ بالملقط. هي الملقط مشان لانه رايحين نيفا المقادم بنحملهم وحده وحده بنحطهم على الوش. وبعدين بنزينهم ببابريكا، شويه بابريكا، شويه لوز محمص، وشويه بقدونس. وهي خلصت الطبخه عظيمه. ان شاء الله نال اعجابكم وتساووها ببيتكم تعجبكم. لا تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.